هلو، اهلا وسهلا بيكم كلكم جميعا. النهارده انا مع نينج جايين عشان اقول لكم حاجه احنا ما توقعناش بيها قوي يا جماعه. طبعا في الايام دي احنا كنا بندور على بيوت، كنا بندور على يعني سكن. فالنهارده انا جاي عشان اقول لكم بقى ايه الحاجه الغريبه اللي انا لقيتها في السكن ده. اللي عايز يعرف تابعوني بقى في الكليب ده. ليتس جو. الايام دي يا جماعه كنا بندور على سكن جديد، عشان السكن اللي احنا فيه دلوقتي يا جماعه حق الميه وحق الكهرباء غاليه قوي يا جماعه. يعني الايام دي حق الميه وحق الكهرباء غاليه يعني جدا جدا، يعني بنص المرتب بتاع انا ونينج. فعشان كده لازم ندور على سكن جديد. والفيديو اللي انتوا شايفينه دلوقتي ده هو يعني فيديوهات من انا كنت بصورها وانا كنت بروح عند الحتة اللي هي بيبيعوا فيها السكن الجديد يعني. ودخلت بقى كذا مكان يا جماعة، يعني بعضه قدرت اصور وبعضه ما قدرتش اصور فيه عشان ممنوع. ลมมันไม่ค่อยเข้าออกเพราะว่าตึกมันขนานกับฝาตึกถูกปะแล้วลมมันไปอย่างเนี้ยมันทะลุผ่านตึกมันไม่ได้เข้าทะลุตึกออกมา بصوا المكان يا جماعة هنا. ليه شكله قديم قوي يا جماعة، شكله قديم قوي. شايفين؟ المكان هادي قوي. بص هنا كده الموتوسيكلات كتيرة قوي. في موتوسيكلات من كله. بص هنا الأوضة، لسه لازم ندخل نشوف من جوه، بس انا حاسس بان يعني الشكل من بره مخيف قوي يا جماعه، مخيف كانه فيلم رعب صيني. يعني كده الاوض اهو. ماكس مع نينج ماشيين اهم، انا اللي بصور. في ناس في يعني السكان، بس ليه الصوت واطي قوي، مفيش صوت يعني. هادي حلو، هادي يعني لينا حاجه حلوه، بس لازم يعني بس يعني من بره شكلها وحش قوي. اوكي مفيش مشكله، هنجرب ندخل ونروح نشوف من جوه ان هو حلو ولا لا. اوكي ليتس جو. اول ما دخلنا الاوضه يا جماعه، الاوضه هايله قوي يعني، كبيره، فيها تلفزيون وفيها يعني ديكورات حلوه كتيره قوي. يعني من بره كان شكله يعني وحش، بس من جوه شكلها حلو يعني، جميل يعني كويس. وكمان في تلاجة، يعني في الحلو اللي فيها ان هي فيها تلاجة. بس يعني اللي هو مش عجبني هو كان من بره، عشان من بره كان شكله مخيف قوي. في الوقت ده زي ما انتوا شايفين كده في الكليب ده انا ده. طبعا انا ما اقدرش اتكلم عشان انا كنت مصور. وهو بقى كان فيه الحمام، والحمام حلو، بس يعني كويس، كل حاجه هنا تمام يعني، اوكي يعني. فقلنا ممكن ناخد الاوضه دي. فعملت انا مع نينج ان عملنا ليست وقلنا الاوضه دي اوكي ممكن ناخدها. بصوا الشقه اللي احنا هناخدها، البيت كله شكله كده، مش عارف، بس شكله قديم قوي يا جماعه. انا حاسس بان هو يعني كده مش اوكي. نينجا قالت تعالى نروح ونشوف الاول. شوفوا بقى كده من فوق. اوكي احنا راكبين العربيه وماكس ورانا بالموتوسيكل. بعد كده ركبنا BTS، هو القطر اللي ما فيهوش سواق. طبعا ده احدث قطر في تايلاند، هو يعني مش حديث يعني، هو كان في قبل كده قطر زي ده كده في اماكن تانية، بس هم لسه عاملين في المكان ده جديد يعني، فقلنا نركبه. دلوقتي يا جماعة هنروح نشوف الشقة التانية. طبعا لازم نركب القطر، وبعد ما نوصل هبقى اصور لكم مرة تانية. اوكي ليتس جو.
اوكي يا جماعه، ده المكان اللي احنا هندخل فيه. هنشوف بقى الاوضه بيكون شكلها ايه. هندخل نشوف من جوه. بص كل هنا بص، ياه كتير قوي. تعال نشوف. بس المكان طويل قوي، لازم نمشي فتره طويله لحد ما نوصل جوه. بمعنى ان ايه ده كده؟ بمعنى ان احنا محتاجين عربيه. بس انا دلوقتي مع نينجا ماشيين. هندخل جوه ونشوف. اوكي، الاوضه جواها بيكون شكلها ايه. تابعوني بقى في الكليب ده. ليتس جو. دلوقتي يا جماعه مستنيين ان الراجل يجي لنا. دلوقتي احنا قاعدين تحت الشقه. خلاص عايزين ندخل نشوف الشقه. مستنيين ان هو يجي ويقابلنا الاول وبعد كده نطلع فوق. اوكي، بعد دلوقتي بقى هصور لكم بقى جوه في ايه. اوكي ليتس جو. هنا في اسانسير كمان اهو يا جماعه. هنا في اسانسير شكله اول حاجه من الاول الاسانسير شكله مخيف قوي. ايه الاوضه دي. وهنا في نطلع فوق هنا بالسلم. تعال نشوف الاول الاوضه. اوكي مش مهم. هنا الشكل وحش قوي، مش عاجبني، مش زي الشقه القديمه. تعال نشوف بقى. اوكي يا جماعه، وجه الوقت اللي انا هقول لكم يا جماعه عن ايه هي الحاجه الغريبه اللي انا لقيتها. الحاجه الغريبه اللي انا لقيتها يا جماعه هي احنا كنا هناخد اوض من الاوضه، وطبعا كان كل حاجه كانت تمام خلاص. بس نينجي قالت تعالى نشوف الريفيو بتاعها. تعالى نشوف الريفيو بتاع العماره دي ونشوف الناس بتقول ايه في الكومنت. طبعا بقى كان حاجه عاديه قوي. فجربنا بقى ندخل الجوجل وعملنا سيرش عليها. اللي طلع بقى ايه ما توقعناش ان هو هيطلع يا جماعه. اما كنا بنبدا نبحث في الجوجل فكتبنا طبعا الاول الاسم بتاع العماره مظبوط. اول ما كتبنا اسم العماره جنب الاسم بتاع العماره، يعني في البحث في الجوجل كتبها لنا جثه. اسم العماره وجنبيها جثه. فاستغربنا قوي، بس قلنا تعالى ندخل نشوفها. فدوسنا عليها على البحث في الجوجل وشفنا. طلع بقى اول كومنت قال ايه، في جثه ماتت في معرفش اوضه كذا. والجثه يا جماعه بقى لها 3 ايام مفيش حد عارف عن الجثه دي خالص اللي هي في الاوضه دي. اتاري بقى ايه، عرفوا من الريحه. قالوا ان الاوضه دي في حاجه يعني ريحتها معفنه قوي. ففضلوا يخبطوا على الباب وما لقوش حد موجود فيها. فاضطروا ان هم لازم يكسروا الباب. فكسروا الباب ودخلوا جوه، لقوا بقى الجثه. وفي كومنت يا جماعه تاني قال ان في صوت ناس بتصوت من حته معينه ما يعرفوش المكان بتاعها. والكومنت التالت بيقول ان هو لقى عفريت في الاوضه بتاعته، اللي هو لسه قال ان هو لسه بس داخل في الاوضه دي بس بقاله يومين، لقى ان في خيال في الاوضه بيتحرك. بعد اليوم التالت على طول عمل كنسل وما خدش الاوضه. مش يوم التالت على طول يا جماعه. وبعض الناس يا جماعه بيقولوا ان في علامات زي بتاعه التعويذه والحاجات دي كتيره قوي، يعني لونها احمر زي عاملينها بالدم حاجه زي كده. بس الفيديوهات اللي انا صورتها يا جماعه دي ملهاش دعوه خالص بالفيديوهات، ملهاش دعوه خالص بالكلام اللي انا كنت بقوله دلوقتي. عشان العماره اللي انا كنت بكلمكم عليها دلوقتي هما ما خلونيش انا حتى اصلا اصور خالص. فالفيديو اللي انا صورته قدرت اصورها بس من بره، بس ما صورتهاش من جوه يا جماعه. كانت يا جماعه العماره شكلها يعني من بره سيء جدا، سيء يعني بدرجه ان فيها يعني ثقوب كتير قوي يا جماعه. انا كنت خايف حتى اصلا لو خدت الاوضه
يعني ممكن البيت اصلا يتكسر حاجه زي كده. بس كان سعرها كان يعني معقول قوي، وكان سعرها رخيص رخيص رخيص، يعني لدرجه ان يعني كنت انا ونين كنا هناخدها خلاص عشان هي رخيصه قوي، رخيصه. ويعني كل حاجه اقدر اربي طيور، تعالى ربي. اقدر اربي قطه، ربي قطه. معرفش اقدر اعمل اي حاجه، اقدر. يعني اقدر اعمل كل حاجه. فيعني استغربنا، قلنا ايه ده السعر ده، وفي تكييف، في تكييف. يعني فيعني استغربنا قوي ان السعر، كل السعر ده، يعني كل السعر ده يعني رخيص قوي. فقلنا يلا يا نينج، ده ارخص حاجه واحلى حاجه، فقلنا نعملها. بس اول لما عملنا سيرش وشفنا الكومنت عليها غيرنا راينا سريع على طول. اول لما نينجا شافت الريفيو، نينجا قالت لنا كنسلوا على طول، خلاص نكنسل. احنا الاتنين بقى فكنسلنا الشقه وما خدناهاش. وهي دي الحاجه الغريبه اللي انا قلت لكم انا هقول لكم عليها. وطبعا خلصت حلقتنا النهارده. لو بتحبوا الكليب ده ما تنسوش تعملوا لايك، تعملوا شير اند سبسكرايب. النهارده الى اللقاء، باي باي.